سيد، اعرفك شتريد تقول. هاي القنفه بدلناها لان حاولنا قدر الامكان نغسل نطلع من عندها هذا الصبغ، فما قدرنا نطلع عليه. تدري صبغ مال الموطه هذا زين، فاستوردنا لك واحدة من الخارج. ومن يقول لكم تتصرفون وحدكم؟ والله هذا هم سؤال. صار لكم 13 سنة هنا، بتعرفون شنو هاي القنفه؟ وين وديتوها؟ ومن يقول لكم تتصرفون وحدكم؟ سيدي، بس فهمنا شنو شغله هاي القنفه سيدي. هاي القنفه كل اللي يقعد عليها تموت الانسانية عنده، ضميره يموت. وين وديتوها؟ سيدي، راحت القنفه، راحت. طلعوها من جوا القاع، اليوم ترجع القنفه. صار سيدي، تامر امر. سيدي، كان غير باعوها الربيع. بعتوها؟ بعتوها شنو؟ شنو هالتصرف هذا؟ ليش تلعبون ممتلكات الشعب؟ سيدي، الوطن كله انباع، ظلت على القنفه. سيدي، هاي الطلايب والمشاكل كلها صارت من برا الموطه. زيد، صدر قانون جديد، تنغلق جميع معامل المواطنة بالعراق حفاظا على القنفة. نفذ الأوامر. حاضر سيدي. سيدي، هذا قرارك يشمل حتى ابو تشيس؟ الجميع تنغلق، أم تشيس، راس العبيد، أم العودة، الكل. سيدي، مو الشعب يحبها؟ يحبها شنو؟ دمروا القنفة، يحبها شنو؟ نفذ الأوامر. صار سيدي، بس كلها تلغي. الكل تلغي. حتى قد لبي. قد لبها شنو؟ موطه سيدي. موطة؟ اي سيدي، موطه. الكل. الوكل. أي اسم موطة ما أريد. صار سيدي، صار سيدي، تامرنا امر. مو قلت لك الجماعة ما عليهم امان؟ يلا خذ راحتك. انا اسف، 10 معامل، 10 معامل، جميع المحافظات فيها. سيدي، خبر سيء. خير، شنو جديد بعد؟ المتظاهرين بباب الخضراء. لا عاد شنو شغلك؟ سيدي، شنو شغلي؟ شو اسوي يعني؟ لك شوف، انت فاشل، انت انسان تطور، انت حركت البرلمان، من اشتغلت هنا حرقتنا حرق، برميل النفط نزل، المتظاهرين طلعت عيونهم، انت من هاللحظة هاي مقال. سيدي، انتم ما تعرفون تشتغلون. توكل بالله. صار سيدي. حماية، شمروه برا. مستشار. تمام سيدي. الضابط محمد قنان تعين مكانه الضابط جاسم مسؤول عن المنطقة او حمايتها، او اي غلط ما اريد. صار سيدي. نفذ الاوامر. امر سيدي، تمام. انت المسؤول الجديد على حماية المنطقة، غلط بقد الشعرة ما اريد. عناصر من جميع العراق تجيب، الصبات الموجودة بمحافظات العراق كلها تجيبها، سدون الشوارع، سدون الجسور، لا سيارات، لا اشخاص قريبه على المنطقة، الكل ما اريد هذا. غلط ما اريد، ما اريد اللي يتكرر الاسبوع الماضي. مفهوم؟ حاضر سيدي. هاي الموطه برد برد. سمعت صوت؟ شنو هذا الصوت؟ صوت بس ما عدنا عليه. حماية؟ شنو هذا الصوت؟ بس اعتقد من برا سيدي. من برا؟ من برا أعتقد. شلون يجي صوت من برا؟ موطه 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 موطه. ايش دخلك لهنا؟ اجيت على ويلي، هي كلها مفتحة. كلها مفتحة؟ اي. شلون كلها مفتحة والحماية والصبات والدنيا محترقه برا؟ انا كل يوم اجي ابيع عن موطه هنا. شو تسوي كل يوم جاي؟ عمي، صار لي اسبوع اجي، كل يوم اجي لهنا ابيع عن موطه، اخلص موطي والله. قماشك يا القنفه يما. موطة. توسخ فراشك يا غلط ما القنفه اريد، يما. ما اريد اللي اذكر يتكرر قاعد الاسبوع يا الماضي. القنفه يما. مفهوم؟ رحت وخسرت.